السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندي لكم واحد البريوش. غنشارك معكم واحد البريوش بالكريم ديال الحامض. عندي هنايا المقادير. عندي خمسة الكيسان ديال العنبة ديال الدقيق ما يعادل 500 غرام. عندي كاس الا ربع ديال الزيت. عندي كاس الا ربع ديال السكر. كاس ماء دافي للعجن. عندي هنايا صفر بيضه غنحتفظوا به. عندي بياض غنعجنوا به. عندي كاس معلقه كبيره ديال الخل، عفوا ديال حليب بودره. عندي 100 غرام ديال الزبده. عندي واحد الخماره. عندي هنايا القشره ديال الحامض وعندي الخميره غادي نديرها دابا. هنايا واحد الخماره درتها مع شويه ديال السكر والماء، درتها هنايا باش تفاعلت. عندي شويه ديال الملحه. عندي شويه د الملحه هنايا حسب الذوق. نقول بسم الله. نديرو هنايا السكر. غنخلط كلشي وغنعجن في العجانه. الا بغيتي تعجنوا بيديكم ماشي مشكل. الزيت، بيضه، وهنايا حليب بودره. هنا قشره ديال الحامض. وهاد الخماره هادي. صافي غادي نديروها في العجانه تعجن وتخلط. ملي تبدا تخلط كنبقاو نزيدو في الماء حتى كتجمع لينا العجينه، كتولي شويه بحال مرخوفه شويه. عاد كنزيدو عليها الزبده. هكا كتكون العجينه ديالنا، كتكون بحال هاك تقريبا. يعني كتكون مرخوفه. ومن بعد غادي نزيد عليها الزبده. خلاص هنايا بعد ما عجناها كندهنوا هذاك الزلافه. فاش غادي نديروا العجينه ندهنوها بشويه ديال الزيت ونديروها فيه. نجمعوا كامل داك العجينه اللي كاينه في هذاك البول ديال العجانه.
ونغطيوها بواحد سيلوفان ولا واحد بلاستيكه بحال هكا اللي درت ليها، ونخليوها حتى تخمر ونرجعوا لكم. دابا غادي ندوزو الكريمه ديال الحامض. هنايا عندي 2 بيضات كاملين بالصفر بالبيض، نديرهم في الكاسرونه. وعندي قشره ديال الحامضه، وعندي هنايا كاس ديال سنيده، كاس ديال السكر سنيده. نخلطوهم مزيان، نخلطوهم جيدا حتى يتخلط مزيان هذاك القوام. ومن بعد نزيدو ليهم هذاك كاس ديال الحامض، والنص كاس ديال الحامض، عصير 2 حامضات كبارات، نص كاس ديال الحامض ونزيدو عليه الماء. كندير نص كاس الحامض ونزيدو عليه ما تبقى ديال الماء صافي، ونخلطو مزيان. ونزيد عليه واحد ملعقه كبيره ديال النشا، ملعقه كبيره ديال النشا هي كما كتشوفوا صافي. ونخلطو جيدا ونديرو على النار مهيله، ونتمو نحركو حتى تقرب تولي هكا تجمع لينا صافي. ونزيدو عليه هذيك 100 غرام ديال الزبده اللي عندنا. عندي 100 غرام ديال الزبده، غادي نزيدها على الكريمه ملي تجمع. وها نتوما معايا. ودابا ملي العجينه خمرت لينا، غادي نشدها ونقسمها، نحيد منها الغازات بعدا اللي فوسط منها، ونقسمها على 2. نقسمها على 2، النص غادي نخليه في البول والنص غادي نطلقو صافي. المهم نطلق العجينه الاولى كما كتشوفوا، وهذا واحد المول فاش غادي ندير، ممكن ديره في واحد مدور ولا مستطيل ولا اللي عجبكم. المهم انا عندي هذا غادي نديرها فيه. دابا كندهنو بواحد شويه ديال الزيت بالجناب، وغندير فيه هذيك القطعه الاولى ديال العجين، نطلقها فيه ونقادها فيه كما كتشوفوا بالمساعده ديال هذاك الدلاك. غنحاولوا كامل نجبدوها للجناب باش ما تخلي لينا الفراغات في الجناب، ونقادوها مزيان صافي. بعد ما قديناها غادي نزيدو عليها ديك الكريمه ديال الحامض اللي صايبنا. بعد ما بردات، خصها ضروري تكون بارده باش ما تفزق لينا العجينه. دابا درتها
خليتها حتى بردت. دابا كنصايبها كنقادها على الطبقه الاولى ديال العجين. صافي نقادوها هكا، ما نوصلوهاش للحافه، ما نوصلوهاش للجناب، باش نقدروا نلصقوا العجينه الثانيه مع هذيك، مع هذوك الحواف اللي كاينين في الجناب. وانتم كما كتشوفوا نزيدوا باقي شويه ديال الكريمه. صافي ونطلقوا العجينه الثانيه. ها هي كما كتشوفوا نفس الشكل اللي درنا في الاول نديروه في الثاني، ونحطوها على، نغطيو بها الكريمه، ونحاولوا نقدوها في الجناب باش ما تخرجش لينا الكريمه. على كل حال الكريمه عاقده ما غاديش تخرج، ولكن المهم غير نشدو مزيان الجناب باش تولي لنا قطعه واحده. دابا بعد ما قديناها كلها غنخليوها في واحد بلاصه تكون شويه سخونه حتى تخمر، ونرجعوا باش نقادوها. دابا بعد ما خمرات غنجيبوا واحد الموس او هاد الاله هادي او اي حاجه، ونحاولوا نديروا بحال غادي نقطعوها. حنا غير نحددوا هذوك المربعات اللي غادي نحددوا في البريوش ديالنا، نضغطوا حتى نوصلوا للكريمه كاع، ماشي مشكل. المهم نقطعوها هكا، مربعات يكونوا كبار ولا صغار، كل واحد يدير على حسب كيما بغى. صافي، ومن بعد ندهنوهم بواحد، ندهنوا البريوش ديالنا بواحد الصفار البيض مع شويه ديال الحليب وقطره ديال الحامض او الخل باش يحيد الزفره، وندخلوها الفران يكون سخون مسبقا. انا شعله مده 15 دقيقه وهو سخون. ملي ندخل ليه البريوش ديالنا غادي نقص ليه بحال الا غادي نطيب الكيك، ونخليه حتى يتحمر مزيان. نشعل غير لتحت، الفوق لا ما نشعلوش، ويطيب طياب ديال الكيك، كيطيب من التحت وفي نفس الوقت كيتحمر من الفوق. صافي، ونخرجوا ديك الساعه واني راجع معكم. ودابا ها الكيك ديالنا خرجناه من الفران طايب وباقي سخون، وريحه الحامض، صدقوني ريحه الحامض معمقه الكوزينه. ودابا شديت واحد شويه تاع العسل، نديرو عليه اللي خاد باقي البغيوش سخون، نكب عليه العسل ولا ندهنو بالناباج ولا الكوفيتير ولا اللي كاين. صافي، وهذا تزيين كيبقى على حسب الذوق وعلى حسب المتوفر وعلى حسب كل واحد شنو بغى باش بغى يزين. نتمنى يا ربي هذا البريوش يعجبكم وتجربوه ان شاء الله يا ربي، وتفرحوا باحبابكم وليداتكم وبالصحه والراحه. هنايا نقطع لكم شويه واحد المرصو باش تشوفوها كيفاش دايره من الداخل. ها هي كما كتشوفوها هي طايبه
مفشفشه وهشيشه، طيطبه رطيطبه، وديك الكريمه في الداخل دايبه. نتمنى تعجبكم ان شاء الله يا ربي، وتجربوا حتى نتوما. وان شاء الله اللي مازال ما شارك في القناه يشارك وشجعوني بلي لايك ديالكم، تعاليق زوينه ديالكم، وحتى الفيديو قادم ان شاء الله.